الزيتون، بزهر الرمان، ويرقص الصفصاف حين يقول لساني ديبه. كلي حزن علاجي خسرة يا قلبي اسمع. تغرد العنادل، تغرد البلابل، تغرد الخراف حين يقول لساني ديبه. لحتى تقتنعي قديشني بحبك. ولك تغرد العنادل، تغرد البلابل، تغرد الخراف حين يقول لساني ديبه. اقتنعتي هلا؟ لك لا تحبك لازم تعمل لك هيك شغله فيها رجوليه بلا، يعني المرأة شو بتحب الرجال؟ بتحب رجوليته ما سواد عيونه، فهمت؟ كيف؟ لا شو ده شو كيف؟ انا بدي اعلمك، اعمل مثل ما عملت انا، امسك لك شي ضبع هيك من البرية وبسخه بيت النص هيك، بسخه بالنص نصين اعمله بلا، هيك بتكبر بعين المرأة. ايه وبركي الضبع هو اللي فسخ لي نصين، بيكبر الضبع بعينه. يقطع عمرك على هالافكار منين بتجيبها ولا؟ انت شو مفكر الحب هيك على النور زرع؟ ولك يا جودة الحب بده شغل، صدقني الحب بده شغل، بده شغل وخفية. شغل شو هذا اللي بده اياه يعني؟ مثل شو هالشغل؟ لك شبك لو حرك لي مخك شوي، لك حسسها انك بتحبها، بتحبها، المرأة بتحب هيك تحس الحب، يعني تحسه حسس حس حس حيس، ما تسمعه هيك تسمع، حسسها فهنا تحسيس. بتعرفوا لأسعد والحشا عم تحكي مزبوط، برافو عليك ولا ولك عفارم عليك، رح حسسها عن اذنك بالاذن بالانف.